المرة فيديو خاص ديال واحد السيارة ديال الحاج المكي، من اقدم السيارات اللي كاينين في العالم، ولكن ماشي هذا هو المغزى من هذا الموضوع. فهاد السيارة مصنوعة في عام 1935 وبقى محافظ عليها ورممها بالكامل بالصناعة التقليدية المغربية الأصيلة. هيدي حياني، هيدي أسباب محاني. بحال الترميم استعمل الجلد والصدف والتخرام بالنحاس، حتى الزخرفة على العود وحتى الخدمة على العظم. هاد السيارة طلبت ليه 16 عام باش تكون في هاد الحلة. البرقي قواني درتو فلسطاني، مشى وخلاني خلاني لاني ايدي حياني، خلاني لاني ايدي. فهادشي اللي مصاوب فيها من أجود والأعرق المواد التقليدية اللي عندنا في المغرب. خلاني ايدي حياني، ايدي حياني، ايدي حياني. اسباب محاني وايدي وحياني. والحالة الميكانيكية ديالها باقا مزيانة وبزاف، ومرة مرة تيحاول يتسارى بها في الأزقة ديال مدينة الرباط العريقة. البرق سباني، البرق قواني، درتو فلسطاني، مشاو.